يما اقول ما قلتي لي وش البنيه اللي ودها تزوجها؟ مزيونه يما، يقولون ما بيب جمالها بين كل بنات العربان، اسمها شاه بنت الشيخ عشام. عشام؟ وش هالاسم عشام؟ من زين اسمك هام. هي صحيح يما، انت ليه سميتيني هام؟ انا ما سميتك يما، جدتك ام ابوك اللي سمتك. انا كنت صغيره مو ودي عيال ومو طايقه الوضع، مو ودي عيال صغيره. ما ودك عيال؟ يا جماعه توهتوا السالفه. يما مين هي شاهة هذه؟ سولفيني عنها. هي اقول لك يما، حسنها يما دون حسن سيدنا يوسف، مثل النسمه لن مشت. اي بالله، يقولون انها تقول الشعر بين حين وحين، وتطرب من صوتها لانها تهرج هرج زين، ويا بخت من وده يكون قرين لها. معقول بيبنية بهالوصف؟ ايه، وهي لي وانا لها. ان شاء الله يوم. ان شاء الله ربنا ما يخلها تقبل غير بك. انا اقول توخرنا بالمسير، خلنا ننام وباكر نمشي مع فشت الضوء. عمي انا جهزت حمل الماء، ازيد ولا يكفي؟ يكفي يكفي، ما عليك مني، حين نمشي نلاقي الماء. صح يمه؟ صح يمه.